اهلا وسهلا ومرحبا بجميع المتابعين، سعيد باللقاء ديالكم من خلال la vidéo numéro 2 الخاص يعني بالمراجعة ديال la révision générale الخاصة بالتلاميذ ديال الاولى بكالوريا، يعني سواء كنتي علوم رياضية او لا علوم تجريبية، يعني سواء كنتي sciences maths او لا sciences ex، هاد les vidéos هادو كيهموك كاملين. voilà، على بركة الله. يعني دابا في la vidéo الاولى وصلنا la densité d'un gaz، يعني تكلمنا على الكثافة وداكشي. دابا غادي نشوفو يعني حاجة جديده، voilà، غادي نشوفو حاجة جديده، دائما باقيين في ال partie ديال ال chimie، يعني نراجعو ال chimie، نديرو فيها des exercices، عاد نمشيو لل partie ديال الميكانيك، عاد نمشيو لل partie ديال ال électricité. يلا شباب، عندنا notion de concentration. voilà، يعني دابا concentration، التركيز، خاصنا نعرفو شنو هما الانواع ديال التراكيز اللي عندنا، voilà، نعرفو شنو هما les types ديال les concentrations اللي عندنا والعلاقات ديالهم، باش ملي ندوزو les exercices نكونو مطبقين هادشي. voilà، يلا على بركة الله. عندنا اول concentration، concentration massique. voilà، هاد ال concentration massique اللي كنرمز ليه بال Cm. voilà، يعني concentration massique واش كنرمزو ليه؟ concentration massique كنرمزو ليه بال Cm هاكاك. مزيان. هاد ال concentration massique هذا، voilà، يعني هاد ال concentration massique كنرمزو لها بال Cm. voilà، يعني شنو هي؟ يعني هي le rapport، يعني هي العلاقة ما بين la masse m de x de soluté، يعني ديال هذاك ال soluté، الصلب اللي كيكون عندنا، voilà، et le volume total de la solution، يعني وهداك V، يعني الحجم الكلي ديال هذاك المحلول اللي عندنا، ديال ال solution اللي عندنا. يعني باش كنحسبوا هاد ال concentration massique، هادي هي العلاقة، هي Cm égale m sur V. يعني باش نحسبوا التركيز المولي، voilà، باش نحسبوا يعني هاد concentration massique، voilà، يعني التركيز الكتلي كنحسبوا بهاد العلاقة هادي، يعني Cm كتساوي la masse sur le volume. voilà، و l'unité ديالها كتكون بال gramme par litre. علاش؟ حيت la masse باش كتكون عندنا la masse كتكون عندنا بال gramme، voilà، و le volume راه كيكون عندنا باللتر. هذه علاقة. دابا غادي نشوفوا العلاقة ديال ال concentration molaire، يعني التركيز المولي، حيت علاش عندنا جوج، عندنا التركيز المولي وعندنا التركيز الكتلي، voilà، وعلاش كاين التركيز العادي هاك. voilà، يلا دابا العلاقة ديال ال concentration molaire، العلاقة ديال ال concentration molaire هو C de x. voilà، يعني بحيث هذيك x تكلمنا عليها في la vidéo الاولى، قلنا هذيك x راه ديالاش. voilà، يعني العلاقة ديال la concentration molaire هي C de x égale n de x fois V sur V. voilà، يعني ومن هنا بحيث هاد n de x يعني هي la quantité de matière اللي تكلمنا عليها قبل، ها هي. voilà، او هاد V هادي هو le volume، الحجم. voilà، يعني ودابا شحال ولات عندنا من علاقة ولينا كنعرفو ديال la quantité de matière؟ عندنا ها العلاقة الاولى اللي تكلمنا عليها في la vidéo، عندنا ها العلاقة الثانية، voilà، عندنا ها العلاقة الثالثة. ودابا شنو هو؟ من خلال هاد la relation غنجبدو العلاقة الرابعة ديال la quantité de matière. يعني العلاقة الرابعة ديال la quantité de matière شنو هو؟ كتقول لك هي n voilà égale، قلت لكم ديك النهار متبقاوش ديرو على هاد الخط هذا. voilà، يعني هي C fois V، وبالتالي الله يرضي عليكم ها هي. يعني دابا شحال وصلنا من علاقة ديال la quantité de matière؟ وصلنا 4 ديال les relations. راه في ال total خاصك تكون طالع البكالوريا. voilà، يعني انت دابا في الاولى باك خاصك تكون عارف 4 ديال العلاقات. على اساس 4 ديال العلاقات غادي تعلمهم، voilà، غادي تعلمهم في بكالوريا، غادي تعلمهم في اولى باك. على اساس العام الجاي ملي تطلع للبكالوريا يعني خاصك تكون عارف منين دير العلاقات، ماشي يجيو يكذبوا عليك يقول لك لا راه كاينين غير 3 ديال العلاقات، واللي قال لك 3 ديال العلاقات كذب عليك. voilà، عندنا 8 ديال العلاقات ديال la quantité de matière. الخامسة راه غادي نشوفوها في les exercices اللي غادي نخدمو. voilà، يعني هذه هي العلاقة باش كنحسب ال concentration molaire. زيد الله يبارك. voilà، يعني l'unité ديالها هي ال mole par litre، ولكن l'unité internationale ديالها، يعني الوحدة العالميه، هي ال mole par mètre cube. علاش؟ حيت في ال chimie ما كنخدمش بهاد les relations l'unité internationale، كنخدم ب l'unité usuelle، هي هادي ال mole par litre. voilà، يعني ولكن l'unité internationale ديالها، الا سولتك عليها في شي exercice ولا شي حاجه، هي l'unité internationale ديالها هي ال mole par mètre au cube. voilà، زيد. Moins عندنا la dilution d'une solution aqueuse، يعني شدينا واحد solution aqueuse، يعني شدينا واحد المحلول مميه، voilà. يعني شدينا واحد المحلول بغيت ندير ليه التخفيف، يعني la dilution، التخفيف، voilà. يعني التخفيف كنا قريناها في troisième année collège، voilà. يعني شي حاجه بغيت نديرلها تخفيف، شنو كنزيد؟ L'eau، كنزيد الماء. دابا عندنا واحد الحوايج قريناهم في tronc commun غادي نحتاجوهم هاد العام، voilà. ركز معايا في الشرح ديالهم مزيان، الله يرضي عليك. اشنو هو غادي نقولو؟ يلا. يلا زيد. عندنا ال solution de départ، يعني هذاك ال solution، هذاك المحلول اللي كيكون عندي في ال départ، يعني قبل ما نزيد ليه لا ما لا والو، voilà. يعني هذيك ال solution اللي كيكون عندي في ال départ عنده واحد السميه، شنو هو كيتسمى؟ يعني كيتسمى solution mère، voilà، كيتسمى solution mère هكا، voilà. و la solution diluée، يعني الوقيته اللي كنزيد الماء، يعني كي هذيك la solution diluée، يعني هذاك المحلول المميه اللي ولا عندي، voilà، هذاك المحلول المخفف اللي ولا عندي، شنو كيتسمى؟ La solution fille، voilà، كيتسمى la solution fille. يعني ما بين هاد la solution mère و la solution fille، voilà، يعني كتكون عندي واحد ال conservation ديال la quantité de matière، voilà. يعني كيكون عندي واحد الانحفاظ ديال la quantité de matière. يعني ملي كتكون عندي واحد ال conservation، يعني كنقول ان la quantité de matière ديال النهائي كتساوي la quantité de matière ديال الاول، voilà، بحيث يعني C fois V égale Cm fois Vm، voilà. يعني la quantité finale كتساوي la quantité initiale، voilà. هذا يعني هو داكشي كامل اللي خاصك تكون عارف في ال chimie، voilà. يعني لحد الان شفنا داكشي كامل اللي خاصك تكون عارف في ال chimie. دابا يعني غادي نعطيكم واحد l'exercice، voilà، غادي نعطيكم واحد les exercices، غنشرح لك اشنا هو المطلوب منك في les exercices، على اساس les vidéos جايين ان شاء الله غادي نصحوهم. يعني دابا غنشرح لك les exercices، voilà، غنشرح لك les exercices. يعني les exercices القوايش اللي غنوريه لك، يعني انت المطلوب منك دير screen وتخرج، voilà، على اساس باش la vidéo اللي جايه غادي نديرو فيها التصحيح ديال هذاك l'exercice ان شاء الله. اذا بالنسبه la série des exercices الشباب اللي غادي تخدموا، الله يرضي عليكم، هي هذه، فيها مجموعه ديال les exercices، voilà. غادي تركز معايا مزيان، الله يرضي عليك. كل exercice يعني باش ديروا screen، غادي نشرح لك اشنا هو المطلوب منك في l'exercice، على اساس la vidéo جايه ان شاء الله، يعني la vidéo numéro 3، غادي نصحوا فيه هاد la série هذا باش نكونوا هضمنا يعني كل ما يتعلق بال chimie. زيد، شنو هو قال؟ Quelles sont les espèces chimiques mis en évidence dans les tests suivants؟ يعني عندنا مجموعة ديال les tests، يعني باش كنكشف على واحد الحاجة، يعني انا بغيت نكشف على le sucre ولا بغيت نكشف على الماء، voilà، ولا بغيت نكشف على dioxyde de carbone ولا على l'amidon. عندنا واحد les tests كنديروهم هما هادو. يعني مثلا امتى كندير ماء الجير، voilà، l'eau de chaux، امتى كندير l'eau de iode، امتى كندير liquide de Fehling، امتى كندير sulfate de cuivre، voilà. يعني هذا هو المطلوب منك في l'exercice الاول. L'exercice الثاني عندنا طابلو، يعني هذا باين كنا قريتوه، voilà، في troisième année collège بزاف، voilà. يعني قريتوه في troisième année collège، قريتوه في tronc commun. يعني دابا المطلوب منكم تجاوبوا عليه. اشنو هو قال؟ عندنا يعني الصوديوم، عندنا بعض les ions، الصوديوم، الالومنيوم، voilà، وال sulfure. قال لك عطيني l'atome ديالهم، عطيني charge d'ion، voilà، يعني charge d'ion، عطيني numéro atomique Z، voilà، عطيني Z nombre de protons، عطيني A nombre de masse، عطيني nombre de neutrons، voilà، عطيني nombre des électrons، عدد الالكترون، وعطيني la structure électronique ديالهم، يعني la structure électronique. هادشي باين كيفاش كنصايبوه، voilà. هادشي غادي نشرحوه اكثر في les vidéos اللي جايين. السؤال 3، شنو هو قالك؟ Complétez le tableau، voilà، en suivant le premier exemple pour déterminer le position des éléments suivants. يعني قال لك هنا شنو هو طلب منك؟ طلب منك يعني دير ليا numéro de période، numéro de groupe، numéro de période، numéro de groupe، voilà. يعني كل واحد كيفاش قراه، voilà، يعني كل واحد كيفاش قراه. كاين اللي فهمو، voilà، عن طريق، اسمعني مزيان، يعني عن طريق الحفظ، يعني كيحفظ هذاك le tableau. كاين اللي عن طريق الفهم، voilà. يعني حنا شفنا واحد ال méthode ديال انك تفهم كتجاوب عليها، شفنا واحد ال méthode قريتها لكم في السكه، يعني كتفهم كتجاوب عليها، voilà. يعني هذه غادي تلقاوها في اخر les vidéos، يعني غادي تلقاوها في اخر هاد la vidéo هذا مشروحه، يعني partie غنهز لكم من الدرس ونمونطيها في la vidéo، يعني غادي تلقاوها مشروحه، voilà. زيد. يعني عندنا الالومنيوم 13، عندنا الكلور 17، وعندنا الهيدروجين 2، voilà، الهيليوم 2 عفوا. زيد، يعني قال لك choisis la bonne réponse، يعني اختار لي الجواب الصحيح. يعني عندك قال لك déterminer les deux expressions de la quantité de matière، يعني جبد لي فين هما العلاقات ديال la quantité de matière. Voilà، قال لك déterminer l'expression de l'équation d'état. Voilà، يعني فين هي العلاقه الصحيحه في هادو. المهم قال لك يعني عطيني l'expression de la température absolue، يعني الوقيته اللي غتكون 0 degré Celsius، يعني فين هي العلاقه الصحيحه ديال هادو. عندنا قال لك ajuster les équations chimiques، يعني دير لي الموازنه ديالهم. Voilà، يعني طلب منك الموازنه ديال هادو. Voilà، يعني الموازنه ديالهم، هادشي كنا خدمناه شحال هادي. Voilà، يعني منها مزيان، يعني منها تذكير هادشي كامل اللي عندك في ال chimie وغادي تحتاجو في اولى بكالوريا. Voilà، قالك la solution يعني هاد la solution، يعني واش يعني الا كانت mélange، يعني la solution كيفاش كتكون؟ يعني واش كتكون mélange hétérogène ولا liquide hétérogène homogène ولا corps homogène. Voilà، obtenue par la dilution، يعني كنحصل عليها من خلال الذوبان ديال واحد الحاجه في واحد الحاجه. Voilà، يعني غادي تكوشي لي على الجواب الصحيح في هاد l'exercice هذا. نتمنى انه يكون هادشي باين. Voilà، انا ديال ال partie اللي عندكم غادي تخدموا، ها هي الناس اللي مازال ما سكناوش. انا ها هو l'exercice 1، l'exercice 2، باش تاخد les screens. Voilà، عندكم هنا l'exercice 3 و l'exercice 4، عندكم هنا الكمالة ديال l'exercice 4. Voilà، يعني حاولوا تسكنوا، عندكم هادشي، حاولوا تخدموا على اساس la séance الجايه ان شاء الله يعني غادي نديرو ليه تصحيح، يعني في les vidéos اللي جايين نديرو ليه تصحيح مازال باش نكملوا هاد la série كامله ان شاء الله.